السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وفي افضل الاحوال. نتوما كتسمعوا القصه ديال اليوم قصه زوينه بزاف تستاهل انك تكملها حتى الاخر. هاد القصه غادي نبداوها بمثال ديال شري الجار قبل الدار، حيت هاد الوقت قليل كتلقى شي ناس ولا شي جيران الله يعمرها دار. وكتفكرنا هاد القصه بواحد القصه كنت سمعتها اللي واحد السيد كان هاز لها من الجار اللي غادي يسكن تحت منه ولا اللي غادي يشري الدار اللي تحت منه. دارت الايام وجا واحد السيد كيعرفوا الله يعمرها دار، ولكن ما تفاهمش مع مول الدار باش يشريها. بقات بيناتهم تقريبا واحد 3 المليون. فسمع داك السيد باللي داك جارو ما قدرش على داك 3 المليون ولا داك المونطو اللي بقى بيناتهم، مشى عند مول الدار وقال له باللي بيني وبينك انا غادي نكمل لك ديك 3 المليون ويسر معاه في الدار وبلا ما تقول له باللي انا عطيتي دوك الفلوس. وهذا هو المثال اللي كينطبق عليه. شرا جارو قبل من الدار ديالو. لا ما نطول عليكم، لا عجبك الفيديو دير لايك وبارطاجيه. ندخلوا في اجواء القصه. مشينا. الاسم ديالي عبد الله والعمر ديالي 35 عام. اليوم غادي نعاود لكم قصتي مع الجاره اللي سكنات جديده اون فاس معنا، واللي صراحه الله من نهار سكنات حياتي تبدلات 180 درجه. كنا عايشين هاني مرتاحين حتى سكنات اللفعه ولينا ديما معاها في الصداع وفي المشاكل. المهم نعرفكم براسي، انا واحد الانسان بحالي بحال كاع الناس. كبرت وتزاديت في الجنوب وبالضبط في مدينه الرشيديه. من صغري تربيت على الاحترام والثقه، وحنا النساء عندنا مازال باقين فيهم شويه الحياه. فاش كبرت سهل عليا الله في واحد الخدمه واستقريت في مدينه اكادير. تزوجت مراه من الدوار، وكانت مراتي الله يعمرها دار. ما عمرني شفت منها العيب. مراتي نيه ودرويشه وداخله سوق راسها، وهادشي اللي خلاني انا في المشاكل، حيت كون كانت شي وحده ولا شي مراه قابزه وبنت الوقت ما نبقاش انا كنتواجه مع مراه. المهم من بعد 8 سنين تزوجت، زادوا عندي 2 الوليدات، بنت وولد. في هاد المده ديال 8 سنين توفى الاب ديالي وخوتي فرقوا الورث للوالد الله يرحمه. وكنت حتى انا جامع شويه الفلوس ومشيت شريت واحد الدار هوستوندين، يعني ماشي اقتصادي ديال 25 مليون. كنت خايف من كثرة السكان، ما كتعرف شكون يقدر يسكن معاك في العمارة اللي سكنت فيها ما كانوش فيها السكان بزاف، كانوا غير 8 السكان، وكل ايطاج فيه 2 بارطمات، الباب مقابل مع الباب. فاش دخلت سكنت في داري ما كانوش الديور كاملين مسكونين، انا سكنت من الناس الاولين حيت قهرني الكرب. ومن بعد عام تقريبا سكنات العمارة كاملة. اخر دار تسكنات هي اللي اون فاس معايا، اللي بابا قدام بابي. في الاول كلشي كان شاد تيقارو داخل سوق راسو، ولكن من بعد بدا شي كيزعم على شي. ولات جارتي اللي ساكنه قدامنا كتهضر وكتزعم مع مراتي. في الاول جاني داكشي عادي، كاع العيالات هكا ما هضروش وداروا الصحابات ما كيتهناوش. واخا كنت عارف مراتي نيه واللي جات تقدر تضحك عليها. ديك جارتنا كانت مزوجه وبولادها، ولكن راجلها كان ديما غايب بحكم الخدمه ديالو. كان خدام شيفور في شي شركه، كيجي مره هادشي اللي كنت سامع. انا ما كنتش كنتلاقى بيه بزاف، وهادشي اللي خلاني ما نحكرش على هاد الجاره. قلت يمكن كتحس بالفراغ د راجلها وكتبغي تونس مع مراتي. المهم هاد الجاره ولات كتدخل عندنا بزاف، ولاحظت فيها باللي شويه خفيفه، يعني طريقه لباسها، مكياجها، هضرتها، وحتى طريقه المشي ديالها ما عجبتنيش. لاحظت هادشي وبقيت مره كنسول مراتي عليها باش نعرف اشنو تحت من راسها. تقدر تكون تعمرها ولا تحرشها، حيت مراتي كيف قلت لكم ماشي من داك النوع القافز ولا بنت الوقت. المهم لقيتها كتبقى تقول لها خاصك ديري المكياج، تهلاي براسك وديري والرجال ما فيهم ثقه، وزيد ديال هضره العيالات. انا هادشي ما دخلش ليا لخاطري، وخصوصا فاش كنشوف راجلها كيبان لي غير ساكت ومسهسه ومصدوم، كتحس بيه مغلوب على الامر ديالو. بقيت مراقب الفيلم غير من بعيد وكنشوف وكنلاحظ تصرفات. من بعد وليت كنحس بها بحال كتقرب ليا بالشوفه، خصوصا فاش كنتلاقى بالدروج معاها كتبدا تسلم عليا وتسول على مراتي واش في الدار نتوما عارفين داكشي ملي كيفوت المعقول ودوك الحركات والتصرفات. في الاول ما بغيتش نضرب ونكون انا غلط وداكشي كيبان ليا غير انا. من بعد دازت الايام، جات العطله، صيفط مراتي للبلاد، دوز واحد 2 سيمانات من حد الدراري ما كيقراوش. في ديك 2 سيمانات كلشي غادي يوضح، والصوره ولا الشكل اللي كان عندي غادي يتبدل باليقين.
من بعد 3 ايام باش مشات مراتي، واحد النهار غادي تجي ديك الجاره هي عارفه بلي مراتي ما كيناش، دقات، حليت عليها الباب لقيتها جايبه ليا الغدا. قالت لي انا عارفه مراتك ما كيناش، هادشي علاش جبت لك الغدا اليوم. صراحه الله الغلط الوحيد اللي درت هو خديت من عندها داك الماكله، خديته من عندها قلت لها شكرا وسديت لك. من بعد 3 ايام من داك النهار لقيتها ثاني كتدق عليا مع ديك 9 الليل. حليت ولقيتها قدامي وقالت لي السلام سلام الله يسهل عليك، الا ما عتقني راجلي ما كاينش وتخلق ليا لافابو المعان وفاض وما عرفتش كيفاش نسرح. انا في الاول جاتني بحال الصدمه بحال الدهشه، ما عرفتش ما نقول لها، راجلها ما كاينش وغادي ندخل عندها. صفيت نيتي حيت ما عمرني ما سمعت ولا شفت عليها شي حاجه. قلت يمكن تقدر تكون مسدوده ليها لافابو وحاصل. شويه قلت لها واخا. دخلت لعندها، كانت بنتها اللي عندها تقريبا 12 عام وولدها الصغير. مشيت للكوزينه لقيت لافابو مسدود، قلت لها جيبي لي واحد السطل وحليته وبديت كنسرح فيه. من بعد مشات ورجعت وتما كانت الصدمه. السيده مشات لبسات شي حوايج ما كتلبسهم غير المراه الراجله وجات وقفات حدايا. انا ديك الساعه عرفت باللي الطرح بدا كيسخن وعندي جوج الحلول، يا نسيت ما حتى نخرج ولا نبغي ندير فيها راجل واعر وندور فيها. تما غادي دير فيا ما بغات، حيت داخل عندها للدار حتى واحد ما غادي تيقني لا حطات عليا شي بال. انا ديك الساعه درت براسي بحال ما كاين حتى شي حاجه وبلي الامور عاديه، وهي بدات كتقرب مني بالهضره وكتسولني شي اسئله بحال كي جاك هادشي اللي لابسه وانتوما عارفين، بلا ما نزيد ندخل في التفاصيل حيت ماشي من عوايدي. المهم بقيت صامت شويه ولا نقول لها بلاتي نمشي للدار ونجي نكمل. راه نسيت التليفون ديالي في الدار وكنتسنى واحد المكالمه مهمه، والحمد لله بجهد الله قدرت نخرج من عندها وسديت عليا بابي وما بقيتش رجعت. هي حسات وفهمات بلي انا ماشي من داك النوع وما رجعاتش دقات عليا تاني. كنت حاسس بلي هادشي ما غاديش يدوز بسلام حيت القناع ديالها طاح. فاش جات مراتي ما قدرت نقولها والو حيت يمكن ما غاديش تيقني. الحاجه الوحيده اللي قلت لها هي هاد خيتي ما عمرها تحط رجلها عندنا في هاد الدار، وحتى علاقتها معها غادي تقطع نهائيا. وملي سولاتني قلت لها بلي سمعت عليها شي هضره ماشي هي هذيك. المهم كيف قلت لكم بلي مراتي ماشي من داك النوع القابس. فاش بغات تجي تدخل عند هاد الجاره جاتها نيشان، قالت لها داكشي اللي قلت لها انا بالحرف، بلي انا سمعت عليها شي حاجه خايبه في الدرب. نورمال العيالات القابزات واللي مطورات كان خصها تصرفها غير بالفن، ولكن مراتي لا اله الا الله. هادشي اللي درت معها مراتي خلاها تحقد عليا وبزاف وديرني في بالها. ولات فين ما كنتلاقى انا وياها في الدروج ولا قدام الباب ولا لتحت في العماره كتجمع حاشاكم الدفله وكتدفل. كنت كنقول مع راسي جيبي حتى سطال ما كاينش اللي غادي يفيق لك من الناس. وملي شافتني انا ما تسوقتش ليها ولات فيما كتشوفني داخل من الخدمه للدار وهي عارفاني بحكم انها كانت كتدخل عندنا للدار. فاش كنجي لداري كنبغي نعس ولات هي كتخدم الموسيقى وكتجهل غير باش انا من الناس. بغاتني نهضر معها ولكن قلت انا راجل خصني نهضر مع الراجل، يعني نهضر مع راجلها ماشي هي، حيت هي الهضره معها سالات. خليت راجلها حتى بان لي واحد النهار ومشيت كيت عليه على الله يقدر يهضر معها، ولكن من طريقه الجواب ديالو عرفتو بلي مغلوب الامر ديالو حيت جوابو كان فيه نوع من الخوف منه. المهم خليتها على خاطرها ولا خليتها تقلب سما حتى لواحد النهار وانا خارج من الدار بالليل كانت كروازه مع واحد خينا خارج من عندها مع ديك 12 ونص الليل. انا في الاول جاتني عاديه حيت قلت يقدر يكون خوها ولا عمها ولا خالها ولا شي واحد من عائلتها ولا راجلها كاين العلم لله. ولكن التصرفات ديالو والطريقه باش هبط وكي تلفت دخلات فيا الشك فيه، حيت حسيت بيه بحال كاينه شي حاجه ماشي هي هذيك خايف منها. يا هذيك بديت كندير التحريات ديالي، واول واحد سولته هو العساس قال لي بلي كيدخل ولا كيطلع شي واحد عندنا العماره بالليل مع ديك العشرات 9 وكل مره ما عادش كينزل، ولكن ما كنعرفوش اين دار كيطلع لها. قلت لي كي داير هاد خينا وصفوا لي، عطاني المواصفات ديالو هما ديال ديك خينا، وسولته على راجل زارتي قال لي بلي هذه مده ما بان اوه قاعد شي زعما في دارها وقدام ولادها قاعد يزعامها، يعني خصني ندير شي حاجه حيت الفساد ولا قدام بابي، وتقدر تكون هذه هي الحاجه الوحيده اللي تفكني منها.
مشيت عند السانديك العماره وقلت ليه شنو واقع من ا حتى لزد. قال لي واش متاكد من هادشي اللي كتقول؟ قلت له ماشي 100% ولكن راه هاد خينا كيدخل عند جارتي وراجلها ما كاينش. قال لي تاكد وجي عندي نديرو القانون. هي هذيك وصيت العساس وقلت ليه معاش كيدخل هاد خينا؟ قال لي ها معاش وها معاش، وبقيت انا والعساس سامرين عليه. ومن بعد واحد اليومين جا داك خينا ودخل العماره، تبعناه حتى دخل عندها للدار وراجلها ما كاينش. طلعت انا والعساس حدا الباب وبقينا كنتسناو حتى بدينا كنسمعوا داكشي عين باين والضحك والموسيقى خدامه. عيطت للسانديك وجمعنا الناس العماره كاملين لتحت وكلشي تجمع عليها. عيطنا للبوليس ولكن ما بغاوش يجيو حيت راجلها ماشي هو اللي معيط. عيطنا ديك الساعه لراجلها باش نعلموه بداكشي اللي واقع، د الخيانه في دارو. في الاول فاش عيط لي السانديك ما تيقش، ولكن فاش وراه في ابيل فيديو الناس مجموعين على العماره كاملين قال لي بلي غادي يعيط لمراتو ويشوف اش واقع. كنت حاس براسي صافي تهنيت منه وهذه هي الاخره معاها، ولكن راجلها صدمنا صدمه العمر. عيط للسانديك وقال لي بلي داك خينا اللي عنده في دارو ولد عمو، وهو في راسو بلي غادي يجي بات عنده في الدار. ديك الساعه ولينا بحال البراش كنشوفوا بعضياتنا واقفين، وانا متاكد بلي ما كاين لا ولد عمو ولا ولد خالو ولا حتى شي حاجه، هذاك راه صاحبه. تما السانديك قال لنا صافي كل واحد يمشي لدارو، راه ما كاينه حتى شي حاجه، مول الدار خبارو كلشي. ديك الساعه عرفت راسي بلي الحرب خسرتها في اول جوله، واللي غادي يكون جاي كفس، حيت غادي تعرف من صحاب الحسنات بلي انا اللي زريت في هادشي اللي طرا كامل. المهم من داك النهار ديك خينا ما بقى بال، وحتى راجلها ولا غير كيشوفني كيبقى يخنزر فيا وخا عارف بلي انا ما درت ليه والو. كنت كيحسب ليا بلي درت فيه خير الساعه، من بعد عاد غادي نعرف شنو واقع. هي هذيك دازت تقريبا مده ديال 3 شهور، حتى قلت صافي داز الامور على سلام ونقزتها معاها. ولكن هيهات ثم هيهات، ديرها في الرجال وترجعها، وديرها في النساء باش تنساها تسناها. حتى لواحد النهار وانا غادي في طوموبيلتي وقفت عند الفيروج، هو يوقفني البوليسي السلام السلام الوريقات سيدي. قلت له شنو كاين الشاف؟ راه ما حركت لا ضو ولا والو. قال لي الوريقات الشريف غير كونطرول. عطيتو بدا دوز داكشي في الراديو، بقيت كنسول فيه هو غير ساكت وشاد ليا الوراق. بداش تقريبا 5 دقائق وهي تجي ستابي مونطاوني وداوني. انا ديك الساعه ما عرفتش علاش، اللي سولتو كيدورها فيا حتى دخلت عند الضابط اللي شاد القضيه ديالي، هو يقول لي بلي انا روشيرشي انا والطوموبيل. قلت لي علاش الشاف؟ قال لي نهار السبت اللي فات بالليل مع ديك 9 الليل ضربت شي واحد البنت بطوموبيلتك وهربتي وتسببتي لها في هرسه خايبه وجابت شهاده فيها 30 يوم، امها شدات الماطريكيل. كيفاش نهار السبت بالليل؟ قلت لي انا نهار السبت ما هزيتش الطوموبيل كاع، يلا بغيت نشرح ليه ويقول لي هادشي يقولوا ليه. داك النهار كانت الجمعه، بطوني الجمعه بالليل السبت والحد حتى الاثنين. عاد دزت عند وكيل جلاله الملك، فاش دخلت عنده تصدمت بداكشي اللي شفت معاه في البيرو. لقيت جارتي وبنتها اللي قلت لكم عندها 12 عام القبض في رجليها. عرفت بلي هذا انتقام ديال داك النهار. وفاش قال لي الوكيل جلاله الملك شنو طاري والنهار والساعه، ديك الساعه عرفت بلي ربي كبير وما بغانيش نمشي طول. سبحان الله داك النهار وديك الساعه كنت معروض عند واحد السيد صاحبي في الخدمه كانت عنده زياده ودير لها السبوع، وقلت للسيد الوكيل جلاله الملك بلي راه كاين عندي 20 ولا 30 راجل وشاهد ومنهم الطلبه بلي هاد الساعه وهذيك الليله كنت في واحد الاسبوع وما تفرقنا حتى ل 12 الليل، ووصلني حتى للدار مول الاسبوع. وانا ديك الليله ما هزيتش الطوموبيل وحتى العساس الباركينغ كاين سولوه غادي يقول لكم بلي انا حطيت الطوموبيل مع 4 د العشيه ما بقيتش عاود هزيت. المهم فاش سمع مني ديك الهضره قال لي واش يجيو يشهدوا معاك؟ قلت لي كلشي يجي، وانا نقول لهم نزيدك هاد السيده راه جارتي وعندي معاها مشاكل بزاف وهادشي غير باطل بغات تنتقم مني. هو يدور عندها وقال لها سمعتي اش قال؟ هي تبدا تدخل وتخرج في الهضره. قالت له انا ما عرفتش، ما بانش ليا يمكن الماطريكيل مزيان ما عرفتش، يقدر يكون هو يقدر يكون لا. هو يقول لي شوف ولدي جيب الشهود ديالك وسير الله يسهل عليك. داك النهار جبت الناس وفي العشيه خرجت وما صدقتش راسي اللي انا خرجت.
عرفت الضربة دازت من حدايا، ولكن الضربة الجاية تقدر تكون فيا نيشان. هاد الخطة ما طيحش حتى على ابليس، غتصيفطني للحبس بتهمة انا ما دايرهاش وحاطة شهادة 30 يوم باش نغرق. والغريب في الامر شكون عطاليها؟ علم لله. المهم انا هاد السيدة من مورا هاد الشي ما بقيتش عارفة شنو غادي ندير معاها، ما بقيتش عارف شنو كتخطط ليا تاني. ما عرفتش واش نبيع الدار ولا نرحل من حداها ولا نبقى صامد وحاضي راسي. والحاضي هو الله حرت. قولوا لي يا خوتي شنو غادي ندير، خصوصا فاش عرفت مؤخرا باللي هي ديجا كانت حصلات في قضية خيانة مع واحد السيد مزوج وحصلاتهم مراتو وتنازل ليها راجل. هادشي قبل ما تجي تكون معانا في العمارة. والناس اللي غادي تقول لي بلي انا جبتها باش درت لها الشوهة، حيت اي راجل في بلاصتي حر عنده غيرة ما غاديش يرضى بالمنكر، حيت هداك راه منكر خصني نغير، خصوصا قدام باب داري، حيت لما درتش هذيك الخطوة غادي يبدا الطالع اكثر من نازل عندي. نتمنى تعاونوني في القصة ديالي ونلقى حل لهاد المشكلة اللي انا طايح فيها. وانا غادي نقرا كاع التعاليق وسمحوا لي الا طولت عليكم. مع السلامة. سلام خويا، اول واحد غادي يعطيك النصيحة هو انا. المهم التجربة المتواضعة ديالي، وكاينين نساء تقريبا هما اللي كيعرفوا حرب النساء مزيان، يمكن يتفقوا معايا يمكن لا. المهم حتى الحل اللي يمكن عطيتيه بانك تبدل الدار ديالك، بيعها واخا تعرف تبيعها بالخسارة، المهم تحيد من حداها. شي نكيدهن العظيم ولا حطاتك هاد النوعية في بالها غادي تدمرك، غادي تجيبك. الضربة الاولى كيف قلتي دازت من حداك، الثانية غتجي في كنيشان. الضربة الاولى يمكن ما حسبتش ليها وكان كيحسب لها كل شيء مقاد، لولا لطف الله شي حسنة ولا شي خير ديرو جات في هذيك الوقيته اللي كنتي انت فيها معروض وكاينين الناس. اما المرة الجاية غادي تخطط لك مزيان وغتحكمك. ابسط مثال عندها بنت 12 عام، انت عارف الرية عندها 12 عام اش من تهمة ولا اش من باطل تقدر تصيفطك بيه. اخبار في راسك اللي بان لك ديرو. انا قلت لك قرار الكرة تبقى عندك، حتى المتتبعين ديالي ما غاديش يبخلوا عليك بالنصائح، ونتمنى لك الخير والله يسهل عليك. مع السلامة.